بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. بمناسبة تأهل المنتخب الجزائري لكأس العالم، وراه على خطوة وين يقدر يتأهل للثمن النهائي، وش رايك؟ اعطينا كلمة. على بعد خطوة خطوة. من التأهل إلى الدور الثاني من نهائيات كأس العالم كأس العالم 2014 بالبرازيل، بلاد السامبا. اهدر مليح. Bon، السلام عليكم. دليتنا. واش نقول لك يا حمودي، كمناصر، كجزائري وكوطني، نقدر نقول الفريق الجزائري دار، يعني ولو انه مش فريق قوي، mais دار نقولوا حنا واحد خطوة كبيرة اللي تقدر تقول بمثابة دخلتنا التاريخ، يعني كأول فريق عربي يربح بربعة في مباراة واحدة، والممثل الوحيد تاع العرب في نهائي كأس العالم خاطرتين على مرة، يعني déjà 2010، 2014، وإن شاء الله فيها خير. يعني على حساب ظني وعلى حساب التشكيلة اللي عندنا والأرمدة تاع اللاعبين، normalement فيها خير إن شاء الله. بعد 24 ساعة من اللقاء. من اللقاء الدب الروسي. الناس صدقني، يعني في كرة القدم لا ما normalement فريق ما يخدم الدب الروسي ولا التمساح الاورجواني ولا ما حدا. لا، الحاجة اللي تخوف اذا ناض حاليلوزيتش يتفلسف، هذا ما يخوف. كيف انت الانجليز والنجوم تاعها تسمى واسبانيا حاليلوزيتش. والارماده اللاعبين تاعها. حاليلوزيتش هذا مش عاجبكم؟ مش عاجبني. الكل يا اخي شاف اللقاء الاول باللي غلط غلط، حتى كيف عندنا ابراهيم. هو قال باللي 40 مليون جزائري كل مدرب. قالها قبل سعدان. خلينا الجزائريين في حقهم، راك تمثل البلاد في اكبر محفل كروي في المعموره، لازم ينتقدوك الناس. واش بيك؟ فون بيرسي وبيرلو انتقدوهم الناس، لازم ينتقدوك الناس. دي بوسكي انتقدوه الناس، ما ينتقدوكش ولا؟ لازم ينتقدوك الناس. سعدان قال هذا المدرب ماهوش يمشي في الطريق الصحيح. اي، دوكا حمودي، ناس بكري واش يقول لك؟ يقول لك عندك صاحب حرفتك، لازم سعدان يهضر عليه. قال احنا تقنيين ونفهموا خير منكم، وهو راه مديكم للطريق غلطه. يعني سعدان دار اللي عليه، خدم خدمته، وحاليلوزيتش جاب بمنهج اخر وخدم خدمته، وهذه ما فيها حتى، يعني عادي جدا هذه حمودي، ما فيها حتى. اعطينا رايك. انا حاليلوزيتش ما نقولش مش مدرب، ما نقدرش كما نقول ندخل في الصلاحيات. الكابل تخليه عنده ولا كيفاش؟ ما نقدرش نقول موش مدرب، وما نقدرش ندخل في الصلاحيات تاعو ولا في schéma tactique تاعو ولا ال formation تاع اللاعبين تاعو. مدرب كبير وعنده حنكه كبيره، mais حنا كجزائريين وكمناصرين، انا واحد من الناس نطالب هذا المدرب اللي راه يسلك مليار في الشهر وعنده ارماده تاع لاعبين مسنين اكل في كبرى النوادي الاوروبية نديوها. باش تلعب لي انا بطريقة دفاعيه. تسمح لي، حنا راه عندنا ابراهيم هذاك جوهره، classé troisième du monde meilleur dribbleur، تجي تقعدوا في البنك وتلعب لنا les défenseurs، طلعنا في سكرة تنرفينا. اعطينا رايك في المباراة اللي راح المباراة اننا بعد 24 ساعه. احنا ان شاء الله راني، يعني انا نيابة عن الشعب الجزائري كامل هنا في الجزائر وخارج الجزائر، انا راني متفائل وان شاء الله فيها خير، وما تخوفنيش روسيا قد ما تخوفني الطريقة ولا المنهجية اللي راح يلعب بها المدرب، لانه لا اي فريق تلعب له اللور راح يضغط عليك، وعلى بالنا باللي الضغط يولد الانفجار، يعني راح يماركي لك. البارح الكوت في رايك انت؟ في اخر لحظة سكروا شويه، في اخر لحظة بيلونتي، الوداع، الى اللقاء. في رايك انت، واش هي التشكيلة اللي حابها تلعب؟ ان التشكيلة اللي حابها تلعب، يعني انا مانيش مدرب، مانيش تقني في الامورات كيما هادو. انا كمناصر عندنا الدودادي تاع بالو. تفرجت الدوريات. تفرجت الدوريات. ان التشكيلة اللي لعبت المقابلة اللي فاتت جاب لي ربي هي الاحسن. لا تشكيله لعب لنا برواقين ماندي ومصباح، يعني عاونوا l'attaque بزاف، يطلعوا يعاونوا. مجاني وبن طالب مسترجعين، يعني très très bien ثاني. مجاني هذاك منين يدوروا تاع كوريا يلقاو مجاني، حفظوا غير على الوشام تاعو، الوشام قدام هذا مجاني. يعني انا جاب لي ربي التشكيلة اللي فاتت مليحه، ولو انه حاليلوزيتش صرح مؤخرا وقال لهم راني حندير تغيير، راح نريسكي بجابو. وندخل مدحي الاحسن ليه اذا قال فريق الاخر قوي وكما نقولوا مسيطر شوية على الاطوار تاع اللقاء، يولي يلعب بطريقة دفاعيه، يولي يدير مدحي الاحسن مع بن طالب ومجاني ويدير لنا مرض السكر ان شاء الله، يلعب لنا ويهبطنا. وش هي الرسالة اللي تحب توصلها للاعبين؟ هذه الرساله صعيبة بصح ممكن كنت توصلها لهم، ممكن يسمعوها. الرساله، حاولوا سمعوها، ما لا سمعوها اللاعبين، ما لا غدوه وجدوا لي فيزا وراني في ال banc de touche معاهم ان شاء الله، match لوس. انا الرسالة اللي نوجهها، ان شاء الله يكونوا رجال، لازم يكونوا رجال ولازم يفرحوا الشعب هذا، 40 مليون جزائري. انا عندي لاعب يسلك ما على بالي 700 مليون، الشعب الجزائري مش حاب يسلك 700. فرحوا برك ووصلوا الاعلام، يعني ولو انه راه فخر لينا، الاعلام الجزائري راه مرفوع في اكبر محفل كروي، وهذا راه فخر للبلاد والعرب والافريقيا ككل ان شاء الله. كلمة اخيره، كلمة اخيره. كلمة اخيره، ربي ان شاء الله يوفق الفريق الوطني هذا، ربي يوفقه ان شاء الله وربي يفرحوا ان شاء الله، وان شاء الله يربحوا ويتاهلوا ويفرحونا ونعاودوا نستقلوا ان شاء الله. طيحوا مع الالمان. ونطيحوا مع الالمان، ولما لا تاهل الى دور الربع النهائي. هذه كرة قدم فيها كلش، انا مادام عندنا جابو وعندنا فوغولي نقدروا نديروا كلش صديقي، وان شاء الله ربي يوفقنا. واذا ربحنا والله خسرنا، الاهداء تاعنا نيابة عن الشعب الجزائري الكل، الاهداء تاعنا راه للشعب الفلسطيني الشقيق، وتحية الجزائر وعاشت فلسطين. ونشكر الاخ رابح صاحب المحل وسي سمير الحلاق وابناء شعب الفار خاصة وابناء ولاية البرج عامه، وتحية لكل الشعب الجزائري ويعطيكم الصحة وبارك الله فيكم.